ربي وارفع التهليله. ابتدي بذكر ربي وارفع التهليله، واطلب له المغفرة واتجه للقبلة، واطلب له المغفرة واتجه للقبلة. الله يوفق شجيعا كلنا ندعي له، الكريم اللي لفعل الطيب طفح شابله، الكريم اللي لفعل الطيب طفح شابله. احتزم ماجد ولد فراجي واسرج خيله، رشحوه المركز الاول وهو ناس بله، رشحوه المركز الاول وهو ناس بله. الروابع هاي له اللي يهون مهيله، من يطالعها زهد في النادرات منبله، من يطالعها زهد في النادرات منبله. لونها مثل الكحل في محجر الكحيله، قابل الربي سواده في العيون القبلة، قابل الربي سواده في العيون القبلة. عيط موسم طايشه مع زينها لي واصله، العذارى كلهن تلعب عليهن سبله، العذارى كلهن تلعب عليهن سبله. قد ما دبوا العمايم وارفعوا في الشيله، ما يوردها على الملي قصير حفلة، ما يوردها على الملي قصير حفلة. كسب شيخ ما خذاها بالحيل والحيله، ذب شيكه عندي راعيها وقال اكتب له، ذب شيكه عندي راعيها وقال اكتب له. اكتبوها ما يبي ولا الفلوس وش هيله، اكتبوا له ما يبي ولا الفلوس وش هيله. مثل هذه لا لقينا المال ما نحسب له، واللي ما يقدر ثمنها يمسك التحويله، واللي ما يقدر ثمنها يمسك التحويله. يستريح ويريح العرباني وش يتعب له. ابتدي بذكر ربي وارفع التهليله، واطلب له المغفرة واتجه للقبلة، واطلب له المغفرة واتجه للقبلة. الله يوفق شجيعا كلنا ندعي له، الكريم اللي لفعل الطيب طفح شابله، الكريم اللي لفعل الطيب طفح شابله. احتزم ماجد ولد فراجي واسرج خيله، رشحوه المركز الاول وهو ناس بله، رشحوه المركز الاول وهو ناس بله. الروابع هاي له اللي يهون مهيله، من يطالعها زهد في النادرات منبله، من يطالعها زهد في النادرات منبله. لونها مثل الكحل في محجر الكحيله، قابل الربي سواده في العيون القبلة، قابل الربي سواده في العيون القبلة. عيط موسم طايشه مع زينها لي واصله، العذارى كلهن تلعب عليهن سبله، العذارى كلهن تلعب عليهن سبله. قد ما دبوا العمايم وارفعوا في الشيله، ما يوردها على الملي قصير حفلة، ما يوردها على الملي قصير حفلة. كسب شيخ ما خذاها بالحيل والحيله، ذب شيكه عندي راعيها وقال اكتب له، ذب شيكه عندي راعيها وقال اكتب له. اكتبوها ما يبي ولا الفلوس وش هيله، اكتبوا له ما يبي ولا الفلوس وش هيله. مثل هذه لا لقينا المال ما نحسب له، واللي ما يقدر ثمنها يمسك التحويله، واللي ما يقدر ثمنها يمسك التحويله. يستريح ويريح العرباني وش يتعب له، واللي ما يقدر ثمنها يمسك التحويله. يستريح ويريح.